مساء الخير متابعيني، اهلا وسهلا بكم. اليوم ان شاء الله راح اسوي وياكم الكريب. عندي قطعة من الموز، هاي موزة وحدة، عندي بيضة، عندي فانيلا عن زفرة البيض، قليل ماي، وهذا عندي قلاص طحين. عادي يعني تقدرون تخلون مكان الماي حليب. هنا متابعيني خلطت الكريب، عجينة الكريب، وهنا عندي هاي الكابسة مال الصاج. ابدي هسه، بسم الله الرحمن الرحيم. هاي متابعيني بعد ما استوى الكريب عندي بهالشكل هذا، صارت تجنن وريحتها كلش طيب. هسه نبدي نسوي لنا بعد فد وحدة قدامكم، يا الله. هنا راحت. كذلك هاي عندنا ثانية بهالشكل هذا استويت، شكلها يجنن. هاي متابعيني القلاص الطحين، تقريبا نص قلاص ماي، وموزة وحدة، قطعة موزة، فانيلا، سوى عندي 4 قطع من الكريب. هاي عندي 4 قطع صارن قلاص طحين واحد وبيضة وحدة، قلاص طحين وبيضة وموزة وحدة ونص قلاص ماي.